What's up everyone؟ مساء الخير، كيفكم عمان؟ طب كيفكم عمان؟ عمان عن جد نايمة، بحكي كيفكم عمان؟ عمان مش معانا الليلة، شو الشباب نعسانين اليوم شكلهم. مساء الخير عمان. احنا عرب MCs، محمد الجمل AKA MC J. انا عبد الله البخيت AKA MC BV، واحنا عرب MCs. بالضبط هيك. نغني راب عربي اللي ما بيعرفنا. اسمع والله. فخلينا نعطيكم تعريف بسيط عن البرنامج. لعب لنا اول beat بعد اذنك. والله قلت له مايك. اول واحد. اللي هو صور صور. لا مش هذا. رقم واحد. في رقم واحد؟ شو بس؟ ايوه هيك. شوف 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 عمان. كيف الصوت منيح عندكم؟ اها شوف. قد استحدثتم الناس وقد ولدتهم امهاتهم احرارا، صهيوني جوا عقلك جوا شاشة جوا دارك، بيلعبوا براسك في اقتصادك بدل الغارة. هلا في شارة اعلامية تغسل دماغ اطفالك، يصير الاحتلال مزروع كانه شيء مشروع، تنتهي حريتك اول ما تبدا حريتك دارك، رح ضلني حاقد وحارق للهرم اللي جواته عند الراب مسميني المعاقب. عارف شو بحكي وعارف انا مين بخاطب. المسجد الاقصى حيضل قائم، انا المقاوم للماسونيه واعلامها وخدمها وباما وجنسي برفع بالسما سلامها مثلا وانا مجند نجيب جهنم. هلا تحرق المثلث اعور الدجال يصفي الاعمى. الان حانت ساعة القتال، لا نامت اعين الجبناء. الان حانت ساعة القتال، لا نامت اعين الجبناء. بيوم بلادي عاشت يلا كل فوق. يا بلادي ما بنساك، لا لا تنسيني، بنسيت بيوم بلادي عاشت كل جواتي، يا بلادي ما بنساك، لا لا تنسيني. وقت الشدة عم بلاقي حالي برمي بزاوية، مصيري صفقة بيت انساني صفقة جوا الواقع تايه، حضارة بالصدارة أراضي بالتجارة، بكرة تلاقي حالك لسه تحت الأرض ما في إشارة، فصل حياتنا لسه موقف على كم الورقة، سيناريو ما بيتغير إلا لما يكون في جرأة، قسمها زي ما بدك املي كل كلام عزة، وكن ببالك لسه الشعب عم بلادي غزة، ثقافتي حرة مش بمعنى إنها ماني شاكر، جوا بلدي بس بضلني ساكت، أفكار موجودة بأهداف من زمان بعد، بس لسه شايف الأحزاب فتحت وجعت، لكن مكاني جوا بيتي قاعد فيه مبسوط، مش جوا خيمة عم بستنى المعونة اللي تفوت، لكن مكاني جوا بيتي قاعد فيه مبسوط، مش جوا خيمة عم بستنى المعونة اللي تفوت. أيوة نسيت بيوم بلادي بنسيت عاشت كل يوم جواتي، جواتي. بلادي ما بنساك، لا لا تنسيني، بنسيت بيوم بلادي بنسيت عاشت كل يوم جواتي، جواتي. بلادي ما بنساك، لا أيوة هيك عمال. لا تنسيني، بنسيت البحر الوادي، بنسيت. بنسيت أهلي وهواكي، بنسيت. يا بلادي ما بنساك، لا لا تنسيني. شوف شوف تاجر بالقضية أدخلتهم مش بتاجر أنا الحاكم فاجر، فكر حالك حر وحاول اشتم حاكم قوي، شوف حالك نحو الأقصى، شوف الحاجز حالك بينك وبين سورك، شوف حالك ما بيسرقون سورك، وضلهم يبعدوك لحد ما تنسى وين جذورك، صخور الأقصى عم بفتتوها وانت بتبني دورك، وانت بورقة مطبوعة اشتروها أكثر خدوها وعملوا هم بدفعوها، صرتوا تعبدوها، فقط ظنك انه غابي بين القارة شخصيات غادر، ابعد قد ما تقدر قد مش غادر، ولا للحاكم ولا اللي ساكن على الصالة فاهم وزع، ما فهمتش لانك عايش حلمك فانت طبعا شايف قدامي مش نايم على داني ولا شايف احكي لساني، اذا عالم تاني او تاني حيدور بالي، ادخل لمستل الرداء وسجل اصرخ عرب، صرخة واحدة طلعة بنبرة غضب، اصرخ صرخة واحدة طلعة بنبرة غضب، اصرخ صرخة واحدة طلعة بنبرة غضب، اصرخ صرخة واحدة طلعة بنبرة غضب، صرخة واحدة طلعة بنبرة غضب، اصرخ صرخة واحدة طلعة بنبرة غضب أعلى، صرخة واحدة طلعة بنبرة غضب، اصرخ. ركز. ما في وقت النسيان الوقت انتهى. عربي متأخر لكن من هون لتمي للميكروفون الواحد مين يستقبل موجة صوتية شرهبية موجودة فيي لكن عربية مش ممحية. ضلنا ناطر لنوصل هدف واحد باطل، حاول تتجاوز المخاوف قاتل، ما تضلك واقف هي حياتنا ما بتتغير، حياتنا ما بتتغير، حياتنا ما بتتغير. ايوه هيك شو بقول ما بتتكل على مبدأ الواحد لما باخد ايدك طريقة مؤدية ببر السلام. لا وقت لدينا لكي تتباهى بالاحلام، فاز الاوان وصبرا جميلا قليلا هنيئا بما وصلت اليه من تفاهات فساد. انا اللي بعرف بالفكرة موجود او مش موجود، موعود حط حدود حتى تعرف انك حاليا بموقع مسدود. شوف صرخة واحدة طلع نبرة غضب اصرخ، صرخة واحدة طلع نبرة غضب اصرخ، صرخة واحدة طلع نبرة غضب اصرخ، اعلى صرخة واحدة طلع نبرة غضب اصرخ، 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 صرخة واحدة طلع نبرة غضب اصرخ. ايوه سي سموك يابا.